السلام عليكم متابعي الأعزاء، نتمنى تكونوا راكم بخير وبصحة وعافية إن شاء الله. اليوم إن شاء الله راح نديكم معايا باش نديرو shopping، نقضيو شوية للدار، كاين حوايج ناقصين، ومنها نعطيلكم les prix لهنا في فينيكس أريزونا في المتجر هذا، وهو متجر اسمه Target، يعني الهدف بالعربية. هو متجر كبير يحتوي على عدة sections، فروع فيه، يعني تقريبا تلقى فيه كلش. وراح نقضي يعني غير الحوايج simple، راح نقضي شوية خضر وفواكه وما نعرف نشوفو. واللحم تاعي نشريه من متجر آخر اسمه Base، هو يبيع اللحم حلال، يعني هو تاع عرب. وإن شاء الله ندير لكم فيديو آخر عليه كي نبغي نقضي اللحم والآخر. So هذا هو، يعني باش نديكم معايا ديروا تسوق ديروا التسوق. المهم let's go. نفتح الباب، نغلق الباب و... $1.29، دي وحدة فيها 10. كان حوسوا على الايس كريم، ايس كريم 4 $49. كاين انواع تاع ايس كريم وانت تخير اللي حبيت. التاي البارد. 3 $19 في ستاربكس، وحدة ب5.89، دايرين sale، تدي زوز ب10 $. العصير apple juice 2.19. نحوسو هذه الانواع كامل تاع التوابل، التوابل كامل تلقاوهم لهنا. انا نحوس على black pepper، فلفل اسود، حاولي يكون مخبي. Black pepper $3.29. Here we go. Put it in here. هذو العجين مقارونة ملونة $3.99. سباغيتي 2.19 سباغيتي. هذا ال section تاع اللحوم، صح ما مش حلال. هذا كل pork، حلو حاجات. هذا هو section تاع الياغورت، من هي خلاص لهنا هذا كل ياغورت Mexican style زوز $29. هذا triple cheddar، هذا cheddar triple يعني 3 خطرات شيدار زوز 29. La Vache qui rit زوز 99. ديو عظام، العظام يا خو، العظام هذه extra large معناها عظام كبار، 18 وحدة نفيريفيوها. هادو ملاح، نديو وحدة 4 19 دولار. هادو الكريمة تاع قهوة، تزيدها مع القهوة تعطيك نكهة، flavor. How are you؟ عندنا ال section تاع الحليب، انواع الحليب كل هنايا، whole milk، half and half، تلقى حليب كامل الدسم، قليل الدسم. Ferrero Rocher collection 29، 30 دولار، 30 دولار. شكارة تاع حلوة كاملة 6، 19 دولار. كبر شيكولا 11، 12 دولار. وخوتي هذه أكبر Snickers 11، 99، يعني مش كبيرة كبيرة، يعني صح تشبع كما يقولون. Ferrero Rocher هذه ب10 دولار، 11 دولار. يعني هذه card gift، كما نقولوا كارطة تهديها لواحد صاحبك ولا حبيبك تاع App Store تاع ال iPhone، فيها 50 دولار ولا 100 دولار كما تحب انت. هذو العاب، يبان كلب صح. Hello, my name is Ash. هذو les jeux Star Wars 39، 40 دولار. Sonic. Some kids playing games. What are you playing? Mario. Mario? Mario 8, Mario Deluxe 8. Oh, nice. You can play for now. Are you videotaping this? Yes. For what? Kids vlogger. Say hello. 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 Wait. What do you do YouTube? Yep. Yeah. When is this gonna be uploaded? Maybe tomorrow. Tomorrow. Yeah. Here's some boys playing games and they don't doing their homeworks yet. Oh, I actually already completed my homework yesterday. I never Okay, get my that sounds good then. Mario. ما ملعبات لهنا بعد متواضعين، يعني يحكيوا معاك عادي جدا. I remember. I remember. I remember. I don't know how much is that. Okay, la souris دير 60 دولار، clavier دير 65 دولار. عندنا USB 64 جيجا دير 13 دولار، 128 جيجا بايت يدير 26 دولار. Micro portable i5 9th generation 800 كل 80 دولار. هذه section فرع تاع التلفزيونات، يبان رخاص شوية التلفزيونات اللي هنا يا خويا. هذا ال laptop، micro portable واحد اخر، عصير HP، مش حاجة يعني. هذه تاع ديار helpful home، see Alexa or I don't know. أصحاب اللي يشتيو les appareils photo. Canon 449، 450 دولار. هذه نيكون نفس ال prix، 24 ميجا بكسل. اللي يحب كارتة تاع Xbox. No, this is Xbox. $500 export. Butterfly cut. Butterfly cut. هذا section تاع sport، هذا قارورات يحفظ الحرارة والبرودة تاع المشروب تاعك. $31. الإلاستيك 3 في 1. 22. أصحاب الحديد. بساط تاع اليوغا، section تاع الفيلوات، 119، $120. وردي $90، $90. Apple باربي، الولاد صغار تالي baby. هذا ال section تاع الزرابة $200، $200 الزربية، $200. هز ما بقاش. $20 الزرابة هنا. هذا ال section تاع النساء يشتري الحوايج هذا. section العطور، بوه شمعة $5. ديكورات تاع الدار. Look at the tiny tree. Thing. So I feel like I should dress up here and then الطوابل كراسة. section تاع السياح $10. في ساعة الحيط $40. كيما راكم تشوفوا متجر كبير الله يبارك، وما نقدرش نصور كلش تقريبا. نتواي الزربية بها دير $200. ال section تاع الرجال، هذا shirts $10. This Gillette Trois. كريم راسي البشرة الحساسة، نيفيا، نيفيا مان. كان حتى pharmacy إلا هنا في المتجر هذا، يعني متجر الله يبارك كبير. ناش $6. هذا تاع نساء، الماكياج، الحماير، الغسيل، النيفيا. هذا حماير. أنا ما نفهمش في الحوايج النساء هذو بصح. عالم كبير من النساء هنا. هذا كل section تاع ماكياج تاع النساء، الألوان مائية يلونوا فيهم البشرة. $14. section الخضار والفواكه. نديو شوية بطاطا، نديو شوية سكر. 89 دولار السكر. القضية تاعي المتواضعة نسكافي. زيت 2 دولار. section المشروبات الغازية، كوكا كولا، Coke Diet. اللي مديرين الريجيم يشربوا هذه، فيها zero calorie، يعني ما عندهاش، ما فيهاش calories خلاص. 7 Up 5 دولار. بيبسي zero sugar 69 دولار. هذا المكسرات هذه مخلطة mixed 8 دولار. من هنايا الشوكولاتة، شيكولا كما هذه ب79 دولار. فيريرو روشي 3 12 11 59 دولار. هذه صبغة الشعر الباطا 9 دولار. هذه الفاليزات بالكرطابلات، عندهم الماشينة هذه كيعود ما على بالكش بالسعر تسكاني الكود هذاك لهنايا ويعطيك المعلومات على ال produit. section تاع القش تاع الرجالة، تريكوات 10 دولار. فيستات تاع الشتا راول. 30 دولار. Rick and Morty صفيان هذه 13 دولار. Dragon Ball 13 دولار. سيمبا، تيمون بومبا 13. هذو يبانو ملاح، 30 دولار. عندهم الشيء تاعهم. بغيت تلبسها ما كان لا تروح la salle تخدم les abdos، لبسو بعدا وهذاك هي هما les abdos تاعك بعد. 30 دولار. المهم خواتاتي كملنا القضية تاعنا ورانا خارجين. ال carte mémoire تاع l'appareil تاع ال GoPro فضل. المهم ال prix تاعنا جانا 30 دولار، 30 دولار وحاجة شوية صرف، 30 دولار و29 سنت. المهم خواتاتي لهنا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو، نتمنى يكون الاعجاب تاعكم. انا راهي تقتل. المهم خواتاتي ما تنسوا بالدعم، like للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل تنبيه كي نحط الفيديو تاعي، وإذا قدرتوا تشاريوا الفيديو هذا مع أصحابكم، إذا قدرتوا، لا ما قدرتوش عادي جدا. المهم سهلوا بربي إن شاء الله في الدار، نتلاقاو في فيديو واحد آخر إن شاء الله. Peace and love. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.